قبل ما أقول لك أنا هاحكي لك القصة دي ليه، عايزك تعيش معايا التفاصيل دي. النبي عليه الصلاة والسلام واقف متصاب، الدم على وجهه، شُق رأسه، كُسرت رباعيته، ودخلت حلقات الخوذة في وجهه عليه الصلاة والسلام. الصحابة في ذهول، مشهد غريب، الكل يشاهد الأحداث ويبحث عن الحكمة. إزاي نتغلب؟ أولسنا على الحق؟ بعد سنين من الحيرة عرفت الحق وآمنت بالنبي عليه الصلاة والسلام ولقيت الدين الحقيقي، وبقى أكتر حاجة أنت متأكد إنها صح. بعد سنوات من الاستضعاف بقى لنا دولة، وأخيرا أصبحنا قادرين على التصدي للباطل. وفجأة ينهزم الجيش أمام مشركين يعبدون الأصنام، وتنقلب المعركة رأسا على عقب. يموت سيدنا مصعب وهو شديد الشبه بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيشاع أن النبي عليه الصلاة والسلام قتل، فيحدث الارتباك. المشركين يستعلون بهبل ويعتزون بالعزة، ويخرجون من المعركة منتصرين. زلزال واختبار شديد للإيمان. يبحث الصحابة عن النبي عليه الصلاة والسلام فيجدونه واقف ثابت، يمسح الدم عن وجهه الشريف وهو يقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون، صلى الله عليه وسلم. ينتهي اليوم الأول، النبي عليه الصلاة والسلام تاني يوم يلبس درعه ويحمل سيفه ويقول: كل اللي كان معانا امبارح يجهز عشان هنخرج النهارده تاني للقتال. وبالفعل يخرج الجيش كله تاني يوم بما فيهم المصابين، لا يزيد رجل ولا يقل إلا الشهداء. ويعسكر النبي عليه الصلاة والسلام في حمراء الأسد استعدادا لمواجهة قريش للمرة التانية. ولما أبو سفيان يعرف إن النبي عليه الصلاة والسلام خرج تاني يوم للقائه يخاف ويقرر يرجع على مكة. أنا عايزك دلوقتي تتخيل نفسك مع الصحابة في التوقيت ده. احنا هنطلع النهاردة تاني نحارب بنفس التوكل واليقين، وطبعا حسن الظن في الله إننا هننتصر. بس لحظة، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، ما احنا كنا امبارح محسنين الظن ومتوكلين على الله في إننا هننتصر. استغفر الله العظيم، بس ده أول هاجس هيجي على دماغنا لو كان ده بيحصل اليومين دول. إزاي تاني يوم على طول قدروا يخلصوا النية ويحسنوا الظن في الله ويخرجوا تاني؟ وده اللي أنا باحكي لك القصة دي كلها عشانه. مش كده وبس، أبو سفيان لما عرف إن النبي عليه الصلاة والسلام مستنيه في حمراء الأسد محبش يرجع مكة والمسلمين لسه معسكرين، شكلها وحش في حقه، فبعت ناس توصل لمعسكر المسلمين إن القبائل اللي حوالين المدينة انضمت لجيش أبو سفيان وبقى تعدادهم 10,000 مقاتل. أظن كده الحسبة بقت محسومة. امبارح حصل اللي حصل، وكان تعداد المشركين 3000 وتعداد المسلمين 700، اتقتل منهم 70، فضل منهم 630. أمال إيه اللي هيحصل وهم تعدادهم 10,000؟ فيهم 7,000 لسه بصحتهم ما حاربوش امبارح، بس المسلمين برضو ما رجعوش وفضلوا معسكرين لحد ما وصلهم الخبر الأكيد إن أبو سفيان رجع مكة. الإجابة بسيطة، إن هم فهموا يعني إيه حسن الظن بالله. حسن الظن مش معناه إن اللي أنت بتتمناه هو اللي هيحصل، ولا معناه لو حصل حاجة وحشة إن الأمور ترجع تتعدل بالشكل اللي أنت تتمناه. حسن الظن معناه إنك تبقى متأكد إن اللي بيحصل أحسن لك من اللي أنت بتتمناه، وهو يقينا إن الخير حتى لو عقلك مش قادر يستوعبه. الصحابة كانوا قادرين على رؤية الأحداث في حجمها الطبيعي، أزمة وهنقوم منها. اللي حصل أول يوم لا يتعدى وعكة مر بها الجيش ويتعافى منها كما يتعافى الجسد. وده اللي ربنا سمى بيه اللي حصل فعلا، سماه قرح، يعني الجرح الخفيف. القرآن لما وثق خروج النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة تاني يوم لحمراء الأسد وثبتهم بعد أخبار تحالف القبائل اللي حوالين المدينة مع جيش أبو سفيان، قال: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. وهي دي كانت نهاية أحد زي ما ربنا ذكرها في القرآن: وانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. الناس اللي شايفة أن أحد هزيمة، ربنا وصفها في القرآن بحاجة تانية تماما. ربنا بيقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. الأعلون، إحنا ما انتصرناش واتجرحنا، والنبي عليه الصلاة والسلام اتصاب ومات مننا 70 واحد. ازاي وانتم الاعلون؟ لانهم فهموا ان اللي حصل امبارح ده ظرف مش نتيجة، وان دي ورقة اسئلة جديدة وامتحان جديد، وان اللي حصل ده مش اخر الصفحة،
والابتلاء ليس تخلي ولا غضب، الابتلاء سنة من سنن الله في خلقه. واقرأ أول آيات في سورة العنكبوت. امبارح هو خرج مؤمن مجاهد، والنهاردة خرج مؤمن مجاهد ثابت صادق برتبة أعلى ودرجة أعلى. عشان كده ربنا سماهم الأعلون. خرج النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة تاني يوم ولسه جراحهم النفسية والجسدية بتنزف والدم على هدومهم، باليقين ده وبالإيمان ده: ماض في حكمك عدل في قضاؤك. لأنهم كانوا عارفين إنهم محاربين ومجروحين، بس مش محبطين ومش منكسرين، لأنهم بشر مش آلهة، وإننا له عبيد يفعل بنا ما يريد. إن الفرق بين النصر والهزيمة زي حر الصيف وبرد الشتاء، والحياة لازم تمر بالاتنين. وإن ده درس لكل المؤمنين، إن لو حد هيسلم من الابتلاءات كان سلم منها النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة. أنت كمان عندك أحد، كل أحد وله أحد. مواقف وقعتك، حاجات وجعتك، ناس خيبت ظنك، خطط فشلت، اتسجنت، انت مش احسن من يوسف، اتخنت، انت مش احسن من نوح، الناس خذلوك، انت مش احسن من سيدنا يحيى، سحرت واتأذيت واتحاربت، انت مش احسن من سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. هتشوف النور في اخر النفق ويرجع يختفي، وربنا هيختبر ثباتك. الحالة هتبقى أسوأ وأصعب، والنصر هيبقى أبعد، وطلبك هيبدو مستحيل. لسه محسن الظن، لسه واثق في الحكمة. ثبات سيدنا يوسف رغم مدة الابتلاء، وثبات سيدنا يوسف رغم شكل الابتلاء. ثبات ستنا هاجر في الله أمرك بهذا إذا لن يضيعنا. حسن الظن في فألقيه في اليم إن ردوه إليك. حسن الظن في يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك يا أبت افعل ما تؤمر. مفيش هنا شدة وهتعدي، ده هيذبحه وهيموت. ورغم كده الثقة المطلقة في الحكمة. حسن الظن في 950 سنة يدعو قومه سيدنا نوح، سنين تعدي وأمم تتغير، والنتيجة وما آمن معه إلا قليل. وبعد كل واحدة من القصص دي ربنا فتح فتح كبير. المعادلة بتقول ابتلاء زائد حسن ظن وثبات تساوي تدخل إلهي خارق في نصر وعوض أكتر مما تتخيل. الموضوع مش كلام بنردده، أصل دي محور الفكرة اللي جوانا فعلا عن ربنا، وإن تحت أي ظروف المسلم القريب من ربنا والمطيع لأوامره لا يفقد المعية مع الله. عارف إيه المعية؟ فكر معايا في التفاصيل دي. رغم كل الاحتياطات والتدبيرات والخطة المحكمة والخروج عكس الطريق والدليل المحترف والمحاولات المضنية في طمس الأثر ونقل الأخبار عن طريق عبد الله والأكل عن طريق أسماء أبناء أبي بكر رضي الله عنه، إلا أن المشركين وصلوا لباب الغار. اللحظة اللي كانت الأخطر في تاريخ الإسلام كله، واللي كان ممكن ينتهي فيها كل شيء. النبي عليه الصلاة والسلام ولا اتضايق ولا قال إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا شك في الخطة لحظة، ولا حتى دعا إنهم ما يشوفوهمش. هو ادانا قاعدة أهم بكتير: إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. هو ده المهم في الأزمات، المعية. خليك مع ربنا، مش مهم بقى يشوفونا أو يحاربونا، ننتصر أو ننهزم. مادام ربنا معانا وأنت واثق في حكمة ربنا، سلم أمرك لقدر الله. النبي عليه الصلاة والسلام بكل هدوء وضع المعادلة: ربنا معانا تساوي لا تحزن. والجميل إنه ما استغربش خوف أبو بكر، بالعكس استوعبه تماما، ولكن فهمنا بكل بساطة يعني إيه معية. إن المشكلة مش في الأزمة، المشكلة إنك تفتكر إنك لوحدك. في صوت جواك هيجي يقولك نفس كلام أبو بكر: لو حصل كذا هبقى ضعت، هيحصل لي كذا وهيروح عليا كذا. عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام اداك العلاج: خليك مع ربنا واجتهد في القرب منه، مستشعر معيته. خلي دستور حياتك إن الله معنا. بالرغم من الاتنين عبادة، لكن حسن الظن مختلف تماما عن انتظار الفرج. حسن الظن بتساوي الثقة المطلقة في حكمة ربنا في قدره. الصحابة لما شافوا جيش الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. ثانية واحدة، هم لما شافوا جيش جرار قدامهم ممكن يفتك بيهم قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. الشدة هي اختبار اليقين وحسن الظن. عشان كده كان ده الفرق بين المؤمن والمنافق يوم الأحزاب. نفس المشهد، نفس الخطر، نفس الظروف. الصحابة قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتثبيتا. والمنافقين قالوا ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. بيقول لنا هنفتح فارس والروم، احنا هنموت هنا. وهنا بيبان المؤمن من المنافق. القرآن قالها بوضوح:
وعسى أن تكرهوا شيئًا وهو خير لكم، مش اللي هيحصل بعده خير لكم، وعسى أن تكرهوا شيئًا ويجعل الله فيه خيرًا كثيرًا. السيدة عائشة اللي كلنا بنحبها من حب النبي عليه الصلاة والسلام ليها، في حادثة الإفك ربنا بيقول: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرًا لكم بل هو خير لكم. ربنا له حكمة لا تدرك، فسلم أمرك للحكيم العليم. الأحزاب ما خلصتش بانتصار فوري، لكن خلصت بتطهير الصف، واللي في حالتنا احنا هيبقى تطهير القلب وتطهير الداخل وحسن الظن بالله. الابتلاء هو ترتيب الأمور بخلاف ما تريده أنت. فلما تحس إن ربنا ابتلاك بحاجة في حياتك، اعرف إن الابتلاء ده اصطفاء وتفضيل من ربنا. ما تشتكيهاش لحد ولا تعرفها لحد، خليها بينك وبين ربنا، دي خصوصية ربنا اختصك بيها، دي كلمة السر اللي بينك وبين ربنا. النبي عليه الصلاة والسلام رأى شاتان ينتطحان، فقال: يا أبا ذر، أتدري فيما ينتطحان؟ قال: لا يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: ولكن الله يدري وسيقضي بينهم يوم القيامة. ودي الجملة اللي شايلة الإيمان كله، ولكن الله يدري. فما ظنكم برب العالمين؟ لو قدرت أهون عليك وأحسسك بقرب ربنا مننا ورحمته بينا وأهمية الثقة في حكمته والتسليم لأقداره، وحسيت إن الحلقة دي فرقت معاك أو ممكن تفرق مع حد في شدته، شاركها معاه. خلينا ننشر الخير وربنا كريم.